ازيكم عاملين ايه؟ فيديو جديد. والنهارده اشترينا حوض سمك. تمام، اهو السمك. وده الجهاز اللي بينقي الميه. تمام. اوكي، شايفين السمك يا جماعه؟ بسم الله ما شاء الله، ولا حول ولا قوه الا بالله. سبحان الله. شايفين السمك قد ايه حجمه؟ اهو الاكل بتاعه، بس الاكل ده كتير، اشيله دلوقتي. تمام. وده جهاز الاكسجين، ده فيه عالي وواطي. ده كده الواطي. تمام، بصوا كده العالي اهو، بصوا الواطي اهو العالي. الجهاز ده 2 مخرج اهو، زي ما انتوا شايفين اهو 2 مخرج. وزي ما انتوا شايفين برضو السمك مصدق اللي هو طالع من الكيس. المفروض بيبقى فيه بسم الله الرحمن الرحيم، بيبقى فيه في الأرضية صدف، بس للأسف ما جبناهوش. تمام. ودي كانت نهاية حلقتنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متنسوش اللايك والاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد.